السلام عليكم، النقابة ديال الصحافه، نظموا المهنة في البلاد، قولوا باننا نعترف بوجود صحافة فضائحيه في المغرب وصحافه التشهير وصحافه التهديد، وبانه ها القوانين اللي كتعكس الممارسة ديالها واشنو هما الحدود اللي ما خصهمش يتجاوزوهم. راه باش نوليو صحفيين دابا في المغرب ولينا محتاجين ال portable، كاميرا، نكونوا كنعرفوا نجريو ونقولوا شي كلمة شي كلمة شي كلمة شي كلمة ونمارسوا الضغط وما نحترموا حتى شي واحد، ما نعرفوا لا اللي حازن، لا اللي فاقد شي واحد اللي عزيز عليه، لا اللي مخلوع، لا اللي مريض، لا اللي عنده هموم الدنيا. خاصنا المادة، خاصنا la matière باش نمشيو من بعد نبداو بالعناوين الفضفاضه: انبطاح، انهيار، انسلاخ، انممات، انزدخار، كل شيء على وزن انفعال. علاش ما كاين حتى شي احترام لحرمة الميت؟ علاش ولينا نتبعوا حنا الموتى الله يرحمهم حتى القبوره ديالهم؟ وعلاش ولينا كنشوهوا بعائلاتهم؟ علاش حنا كنتنجموا على حساب ناس عايشين مآسي ديك الساعة؟ لا، قالك الصحفي القناة ديالنا حبس الخدمة ديالو بعد انهيار الاخت، راه هو اللي جاب لها انهيار، تابع نهار وما طال، ما خلات كيف خاطرها، ما خلات حزن في خاطرها، ما حتى شي حاجة. قررتوا تبداو ديروا نتوما الكاميرات في القبر تشوفوا واش كاين عذاب القبر ولا واش نكير ومنكر وقتاش غيهبطوا ولا عباد الله. c'est affreux، c'est moche اصاحبي، c'est خايبة، شي خايب حتى المعاوده. شنو هو النوع ديال الصحافة اللي كتمارسوا؟ واش هذيك فعلا صحافه؟ واش ما عندنا حتى شي واحد دابا جالس في شي بيرو ولا جالس مور شي écran كيقول راه هادشي خاصو يتبدل؟ العياقه هادي، وي ديروا شي لجنة درسوا هادشي. وما يمكنش راه غنظموا Coupe du monde في 2030، غنظموا Coupe d'Afrique في 2025، علي بابا دخلت دير استثمارات، ايلون ماسك جيب، وحشومه داكشي يدوز في ستارلينك ديال ايلون ماسك، راه مستحيل. واش نتوما كتعرفوا شنو هي استغلال الجنازة لتصفيه الحسابات؟ راه éthiquement ça marche pas. كنعلموا لولادنا. وا.